فاضي كي غنشوف تاكو عشية كي هي شي حاجة ندورها عاوتاني تي. هذا هي تعاود على القصريه. ندخلو عند الخياط بعدا. بغيتي بحال هذا؟ الكريب. هذا كريب. وهذا بشحال مترو؟ حتى هذا. كيف الا. بحال. خدام اخويا. هذا حاجة زينه. ماشي الثمن بحال. لا هي كيف هذا. لا، كيف ثمن جملة كي واخا صافي. يعني بصح واخا بغيتي وحده معليش. صافي نرجعوا دابا. صافي شوية نرجعو نديرو. إيه، ونرجعوا، شكرا. تبارك الله سيف غير قصريه يا وكيس تكمير المهم السوق يكمر. بقى وقت المدرسة. مع الفراش صافي في ميرو خاصو هذاك كيف نتصدر عن فيديو واحد هو ميقال ديك المونتاج لحقاش توالي الموسيقى ديالني بحال اللي كتشوفوا دابا كندير المونتاج وكنهضر على فوق الفيديو لحقاش تسماك موسيقى وداكشي راه كتعرفوا كل محل شنو كيدير. كنشارك معكم فوقاش خرجنا دابا في العشية نديرو شي دوره هنايا في هاد القصريه. هاد الثوب زوينة هادي شي القميص. المهم هادي كتباع بوحديتها بالمترو ولا بغيتي تشري هذيك من الداخل عاود تشريها بوحديتها. دايتي الحانوت سيت داك وجداويات السند إناث وجدان طاف معروفة بالوجداويات ولكن غاس ممنوع التصوير. لما ديك الظروف كلشي نولي ديك نمشي نحجز ماشي من ما يطيح تصوروها هكا كي ديالها. ها البليغات البنات، ها الجبادورات الرجال. المهم كلشي كاين هنايا في هاد القصريه. غير كنشارك معاكم فين مشيت منين دخلت ومنين خرجت. هكا الانسان ملي كيمشي شي بلاصة راه كيستغل المهم يصور الفيديوهات. وها هما السماطي عاود تبارك الله وما شاء الله اشكال وانواع ورخاصين عاود والله الا رخاصين. لو كان انا لا شريتها لو كان ما شريتهاش كنت ديتها، ولكن فين غنديرهم؟ عندي جوج بحال هاد النوع. بغيت ناس يتمادى غاس ندير عكاضينا خصنت نشي راه مخت صغير صيغت كي مغراني نحطها غير فيضن مريو صغير شي عطف صغير تسانيتي غاس نهار خاذانيتي كي السباطين مياتين الشكالاثة تي سبحانين عاود الشكالات نسنت دا سبحان. ولكن هاد الصغاق غاسي ما غتصغى. بنا غاشي المناسبة مية واخا يعني شي مناسبة بنا مع ذات حضار إناث واخا، ولكن قاسة تاوي غتقيم واقي دات بنا مو تاوي شي من ويت حدا الجرية وغير من يحدا جواها 4 السوايع بنا من الصغر حوايج يتغي من كي دات. اللهم بنا ما دي الساتين عاودة دي خرد مليح تي سبحانين. بحال اللي قلت لكم حتى الثمن يعني الاثمنه زوينين ماشي شي حاجة يعني زويونين، هما زويونين والثمن رخيص. وهاد عاود هادو زويونين الشكل ديالهم زوين بحال الزليجه. فيهم حتى هكا سواني لقيتهم عند واحد المحل اخر. لحقاش زولت هنايا الصوت. ها هما الطربوش، ها الشاشيه. دابا جلست وكنمونتي ما كنلقاش الوقت. كيعجبني الفيديو نهضر فيه هكاك برا احسن، ولكن ملي كتكون موسيقى لا. شفتوا هاد الشكل زوين ملي كتكون موسيقى ما تقدريش يعني. عاود كان هنايا عامرة الدنيا تبارك الله وما شاء الله. كتكون عندهم هنايا الدنيا عامرة في العشية من العصر الفوق، في الصباح لا شوية، ولكن من العصر الفوق تبارك الله. راه دابا صورت معاكم هاد السوق وصورت معاكم واحد السوق اخر عاود. هادي غير قصريه لداخل. دابا خرجنا هكا برا هنايا. شفتوا كيفنا هي الدنيا هنايا برا، الدنيا عامرة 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 تبارك الله. مختوارين تسيت مدنيتي روخا قصريه نفاض زاكس اقاداتي روخا واقا السوق ونيتي يا برا منايا كلشي يا برا نوس لعنبي هاقا كيدان ولا خصها يصورنا كيس. المهم السلعة عنبي زعما يعمر حال. عاودو ميقاحد ما تصواد مو تصواد ودا يتصواد ودا والو. واكوش تجي فيه مسيوا بنادم رادو فيه بنادم يقام ممنوع صافي. وغمي ما غادي نضحك يعني تواريتي نبقى تواريتي دوري. دابا كنهضر الجيران هنايا كيهضروا. لتحت اصلا هنايا المطعم تحت منا هنايا كيوجدوا هنايا. ودابا راه الدخول المدرسة كاينين تبارك الله الطابليات والمحافظ والادوات ديال المدرسة كلشي كاين. ما تناسيت مارو خاطر وقت المدرسة. المهم كلشي يتجا، ها زعبر ها بابيروت ها كلشي. والناس تشاركك سوثما السلعة بنزيد شحال زعبر. الناس تشاركك سوثما من موفي غادي تتصور كي كنت نامي تشارك داك كي كنتي فيديو ثان. تحاول ما امكن خصها تصورات تسيا فيديو حموضه هي تعمر التليفون لي مي تصور بزاف الفيديو ثمية مغان وخا تجي تنكي تليفون صافي تليفوني تبلوكا. ناس تصور تسيا وما بنا مدقن الفرص بلا ما يستغل فيديو. متى بنا ما يتفهمين غاية تسيا بلا بدا. ها الصندالة تبارك الله اشكال وانواع، لقد شانك لها سيف ماذا الشكلات وانواع. المهم السلع بي كلشي قد دبارة الحق كلشي موجود. هاد هيبة قد فريق شي جان الذهب جرمانيين هاقا السوق النمو خاص قران سوق سيدي عبد الوهاب دخل الأربعة راه صورته من برا. هذا هو السوق ديال وجدة اللي بسمي عبد الوهاب. وفين ما مشيتي عاود تلقاي تبارك الله التشين. هادشي ديال الكره ديال الدراري الصغار والكبار. راه باقي صورت معاكم واحد السوق اخر عاود نسيت الاسم ديالو، باقي راه صورته في الحقيقة ولا ما بغيتش ندير فيديو كامل لحقاش غيجيني فيديو طويل بزاف. صور غاديش السوق نض نعاود ثمن كقصيريه عاود غتفض عاود غصنديني 100 برا، ولكن تصورشي كلشي قادني اسيت ما قوانيتي راه قطعاش تغير يسير ود بناد بني سخفين سبوق الزقاني يسمني ولكن اشينا خبز كارو تغير انا ضد التمر. ولكن لا يجن حاجة تو سمينس زعما عقرا اتفتي تنكي التعليق تدنكي كي الصورة المصغرة انا كي هادي ديال العلوان ان شاء الله. بحال اللي كتشوفوا داكشي اللي صورت معكم حنايا ما كنعرفوه قال، ولكن داك السيد قال لنا راه هاد الشيء كيكون غير هنايا في وجده وصافي. حنايا ما كنعرفوهش، صحابنا حنايا صحابنا التمر ولكن ماشي التمر. قال لنا الاسم ديالو باقي نفكر الاسم ونديرو في العنوان ان شاء الله. عندكم هنا عندهم هنايا بزاف د الحوايج ما راهماش عندنا حنايا. ما غادي ما غاس ندير حوايج نشينو غنجي نشي غاس ندير بعض الحوايج تتنثن نشينو غنجي شو خميناثين وانا يجي شي نشنين خلي لي سمين ستوخ مرمي غاتي تفكا اتفاتي داير العلوان ان شاء الله. اموني داك انتي تشاركا عاود نظن الشرشم شنو تنسي وانا يجي شي اسمه اصلا وتنستعمل شي ما خديت نتنا غاسن في شكل هو نسند ذر حوايج اقا غاسن عاود قاوي توانيتي في شكل كيكا اذا مزيان تيحبك صافي. قنبدا تيري المحله نوي دامان قد صوا داك كي نتعاود شوية تيسانيتي قوي تعقر نخل الحلوة عاد تجاغلي شي تيري عاد غانا ندقيتي الحلوة البوق. عاود غاس ندير الشكالات نضن شرينا الماء باردين وبسلام عليكم.